خيري صاحب كشين يا درجة الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. يا الله دا جزاء يا الله دا کاروبار ذریعہ برکت یا اللہ لیکن یا اللہ تو قرآن کے مستلح حکمیت رکھنا گئی لا تقنطوا من رحمة الله استغفر تغفر الله تعالى رحمة محمد أميدك يا الله منين أميدا لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. الله تعالى توب ولا هو بخشي إنه هو الغفور الرحيم. بفتح الله تعالى غفور الرحيم ذاته يا الله غفور الرحيم ذاته كنت ساعة عاجزة قلقانه من لم يستقبل بالباقي اخبر عاجزي تسعو اخبر كنزوري تسعو اخبر ضرورت تسعو يا الله تقوم الله رحمك يا الله تقوم الله مهربانه سے يا الله ذنوب گناہوں معافی يا الله ذنوب لكم بد حالي لا بشاها بعد بدن کے يا الله ذنوب لا بد حالي لا بشاهي بعد بدن کے يا الله ذنوب پریشانی خوشی بعد بدن کے يا الله رزق الهوى حسن الكبر واسع يا الله رزق الرحم حسن الكبير واسع يا الله بخبل ما بين مولا سره وجزائه يا الله برحمة كرم وامرا سروك يا الله برحمة كرم وامرا سروك يا الله ذم الحال بدلك يا الله ذم الحال بدلك يا الله ذم الحال بدلك يا الله بدي ناس حنكك ونمان موجودتي صحتك موجودتي عبادة گزار حالك موجودتي يا الله مرحبا يا رسولي लेकिन जो मुश्किल जो वाली बात है जो खुलास तकबीर को वाली बात है या अल्लाह मुल्ला रसूल हाजी लगन दे या अल्लाह मुल्ला रसूल हाजी लगन दे या अल्लाह तुम मुझको जोड़े के चला या अल्लाह तुम मुझको जोड़े के चला या अल्लाह तुम मुझको जोड़े के चला या अल्लाह तुम रहमान रहीम मुल्ला में मेहरबान से या अल्लाह अबू अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु مثل النبي كريم صلى الله عليه وسلم دراسته كاملة يا رب يا رب عايز باران مسلم يا باران مسلم يا رب يا نبي أمتي يا رب يا نبي أمتي يا رب يا نبي أمتي نحن الحديث نحن في غناء كل ومن بمعنى رحمة الله ومن بمعنى رحمة الله ومن بمعنى رحمة الله يا الله لقد أو الغريبين مسكينين المحتاجين ومسكين يا الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.